الرسالة الأولى أوجهها لشبابنا المتواجد الآن في الساحات والميادين العامة، وأقول له: أيها الشباب الأبي الزكي، مصر بلدنا. أنا أقدر العواطف والمشاعر وأقدر الحقوق وأقدر الطلبات، لكن أرجو ألا تحركنا العواطف بلا عقل وبلا حكمة. أرجو من أحبابنا وأولادنا أن يحفظوا أمن هذا البلد وأن يحافظوا على استقراره، وألا يسمحوا لثلة من المخربين المفسدين أن يندسوا بينهم. وأنا أعلم يقينا أن شبابنا بفضل الله تبارك وتعالى قد أثبت طيلة الأيام الماضية أنه يشكل درعا واقيا لحماية وأمن هذا البلد، لكنني أؤكد لك أن هناك من اللصوصيين والوصوليين والانتهازيين الذين يعملون لمصالحهم الخاصة ولمآربهم الحقيرة الدنيئة، ويستغلون هذا الظرف من هذه العواطف الصادقة من شبابنا وأولادنا لرؤى خاصة ولأهداف وأطماع حقيرة ونزوات رخيصة لا ينبغي على الإطلاق أن تصدر الآن وأن تكون في الواجهة. وأوجه رسالة أخرى إلى شبابنا وأولادنا في الجيش ومن رجال القوات المسلحة، وأقول لهم: أيها الأفاضل، لقد كنتم ولا زلتم وستظلون إن شاء الله تعالى درعا حاميا أمينا لهذا البلد بل وللشباب. مطلوب الآن كما ذكرت أن يبرز صوت الحكمة وصوت العقل، وأن تصل هذه الطلبات وقد وصلت بفضل الله تبارك وتعالى. مطلوب من الحكماء والعقلاء أن يتقدموا ليكونوا واسطة خير ليخرجوا البلد من هذه الأزمة الطاحنة. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يرفع الغمة عن الأمة وعن بلدنا، وأن يحفظ أمن هذا البلد واستقراره، إنه ولي ذلك والقادر عليه.